La nouvelle Peugeot 2008 est irrésistible sur toute la ligne. Avec des avantages exceptionnels pour payer les frais de scolarité, les fournitures ou l'équipement de scolarisation à distance. Faites votre demande en ligne sur www. Le plus proche. Hector, l'essentiel, c'est vous. هادي 4 يلاه لقيت وقيت باش نهضر معكم. جو سافي كو هاد لا جورني غتكون عندي هيبر ميغا شارجي باسكو راه كيكون عندي ان بلانين ديال لي كونسلطاسيون كو جو بروغرام كلشي، ولكن قلت غادي ندير فلوغ باش نبارطاجي معكم فريمون هاد لي جورني اللي تيكونوا عندي عامرين وتشوفوا كيفاش فريمون كندوزهم في الدار. دونك الصباح كما شفتوا اون افي ان رونديفو تري امبورطون، دونك خرجت انا وعدنان قضينا داك لو رونديفو، بقي عاد رجعت عاد فريمون فطرت. منين فطرت وانا في لي كونسلطاسيون باسكو جافي ان رونديفو ا 11h، حنا خرجنا مع التسعود. دونك فريمون جبتها لاصقه بيل بوال، من 11h شفتوني جالسه في لو بيرو. يلاه دابا باش تحركت كلت عليا ولبست بيجامتي وتنفس واحد شويه، والله ما نضت وما كليت حتى شي حاجه حتى لدابا. دونك جي ان بتي كرو، غنمشي ندير اون بتيت كولاسيون، غناخذ دو فروي، ناخذ بنانه وتفيفيحه. شنو كندير في هاد بحال هاد النهارات هادو؟ لو فلوغ تا هو تياخذ ليا انورمون دو طون. هاد لو فلوغ كيف ما طلع بغيت نبارطاجي معكم فريمون هاد لي جورني هكا برودكتيف، وهاد لي جورني اللي تيكونوا ان بو بلوس شارجي كيفاش كيدوزو عندي في النهار. دونك انا الصباح والع عليها، دونك ما غاديش نوجد الغدا. شنو درت؟ عندي واحد الحيمه بالبرقوق في كونجيلاتور، هي اللي جبت، كنت وجدتها الغدا لا سيمين ديرنيير، وكنت درت اون غراند كونتيتي وكندير في كونجيلاتور على حساب هاد الايام هادي، حيت ما تبقاش عندك ميم با ديك لا فورس انك تخرجي ولا تاكلي في الزنقه. صافي كنبغي فريمون نسخن وناكل ونشبع وصافي. ما ناكلهاش دابا. دونك تيجي عندنا دابا غناخذ واحد التفيفيحه وبنينه. الدار مازال مرونه، ما خص فيها حتى شي حاجه. هذاك البوكي اللي تيبان لكم اللي هي جو بونس تكونوا عاقلين عليه هو اللي شفتو في لا ديرنيير فيديو، هذاك راه عنده دابا شي سيمانه، حيت شي بريسك اون سيمين ما فيلميتش نهائيا. دونك خصني نحيدو ونغسل داك الفاز وداك الشيء حيت بدا كيطيح فوق لا طابله مونجا شاك فوا. فوالا هادشي اللي كاين. عييت وجهي فريمون عرفتي عرفت خصو ان بون سوان صراحه. جو بونس فلي نقدر ندير ان سوان لوجي، حيت خاصو ان سوان صراحه. اليوم نهار الاربعاء وهاد لي 3 بروميير جور في لا سيمين تيكونوا عندي فريمون هكا شارجي وشويه ديال لو ستريس يلعب عليك. دونك تيكون بزاف ديال فاش تكون لا جورني هكا شويه شارجي، هي هذاك لو ستريس ديال انك ديري كاع دوك لي بلان اللي حاطه في النهار ديالك، سي ان بو تيلعب لك شويه على المورال. دوكو سا تو ستريس ان بو. بور لي بيرسون اللي بغاو يتبعوا معايا باش ينقصوا ان شاء الله من لو بوا ديالهم، شويه ديال لا موتيفاسيون ولا فولونتي، سي فريمون لو طون دو تو ريبروندر اون مان ان شاء الله باذن الله. غادي نخلي لكم لا باج انستغرام ديالي في لو لين اون بار دانفو، وغادي نخليها لكم هنايا diet.pro.jc. وانا دابا غادي نوض ناخذ تفيفيحه بنينه
باش نريكوبيري شويه لينيرجي وعاد نوضو نجمعوا هاد الدويره هادي نتفتفوا على الحاله واحد شي شويه. ما مرونه شي تروينه، ولكن فريمون بحال دابا الطبله ما نمسحوهاش كاع نهائيا. لا كويزين مرونه، دونك غتحضروا معايا لكل شيء.
هنا j'ai fait vraiment une recette très rapide. Donc la pâte à pizza درت لها شويه ديال لاصوص طوماط مع اسيزونيتها مزيان مع الزعتر مليحه بزار وشويه ديال الثومه بودر صافي. درت الطون من الفوق وفرomage غابي وزدت هكا الزعتر مدقوق فريمون كتجي بنينه وغابيد. الوغ خليت بيتزا كدير في الفران، جيت جوست باش نعتني بالبشره ديالي شي شويه. المهم انا جو مسوي ديماكيي، غسلت وجهي، كنغسلو دائما بهاد لو جيل نيتوايون ديال فوريو، راه كنت ديجا وريتو لكم مع هاد لا بروس نيتوايونت هادي ونشفتو مزيان. دونك دابا غادي ندير لو ماسك. الناس اللي كانوا متابعيني بشحال هادي راه عارفيني كنحماق فريمون على هاد لو ماسك ديال بادي شوب. هذا اللي اباز دو ري و جانجومبر فري، فريمون هذا اكثر من رائع. انتم غادي تشوفوا دايوغ ما بقاش فيه بزاف، غير كيتسالى ليا كنعاود نمشي ديريكتومون ناخذ واحد اخر باسكو فريمون وافقني في البشره ديالي. دونك انا غادي نديرو في وجهي. هو سي ان ماسك غوماج، كديريه في الاول كوم ماسك كتخليه واحد 15 مينوت في وجهك، وفاش كتجي تحيديه كتقوم عاد كتحيديه. شوف دابا واخا عيانه ولا فان لا جورني وكلشي، ولكن وجهي فريمون واكل الدق هاد لي 3 جور كيما قلت لكم على ستريس ديال الخدمه وكلشي. اسيي انني اون ميم طون نعتني به، ولكن اون ميم طون ما ياخذش ليا الوقت بزاف. دونك كناخذ مثلا ان ماسك ولا ان غوماج لي ديجا بريباري بلا ما عاد كندير هكا دي ميلونج في الدار ولا هذا. مي فاش يكون عندي الوقت بيان سور كندير دي ميلونج في الدار، كنشقق مثلا شعري تا هو راه خصني نغسلو، ولكن جو بونس حتى غدا غادي يكون عندي بوكو بلوس دو طون بوكو بلوس دينيرجي. دونك فوالا انا غادي نمشي نخلي هاد الماسك هذا يسرح واحد 15 مينوت، انا نرجع معكم نغسلو ونرجع معكم. بون ماشي غير غسلت وجهي، ما عرفتش اش كيبانو ليا لهسه، يمكن حيت الضو عندي من الفوق. غادي نرش هذا ديال ماريو اللي بلا الويفيغا والخيار، هذا رائع جدا. هذا بارفو فاش كنكون فريمون عيانه كنرشوه بوحدو كنعس باسكو تيغطي حتى هو لابو و زوين بزاف. دونك باش نحيد انا دابا داك الكالكير ديال الماء اللي غسلت، عرفت علاش في الكاميرا هنايا كيبان ليا ان عندي هنايا الماسكارا الوغ كو نو ما عنديش، ما عرفتش لا سار ما عرفتوش الضو لي الفوق علاش. الوغ دابا غادي نبدا لو سوان ديالي. فوالا كنجبد لابليكاسيون ديال فوريو، غندير هاد لاباري ديال لو ماسك هادي ما نهضروش عليها باسكو ما يمكنش. غادي ندير هاد لو ماسك هذا ديال الكلو فيه 3، واحد ديال لا جورني، واحد ديال الليل، وواحد ديال الكلو. بما ان انا البشره ديالي تعبانه جدا، دونك غادي ندير هذا ديال باش يعطيني شي شويه ديال الاشراقه كوميم نصبح مزيان. هذا كيبقى فيه كوميم ليكيد، دونك غادي نحاول نعصرو هنايا. فوالا باش فريمون البشره تستافد منه مزيان. هذا فريمون ان سوان كومبلي، بحال كتمشيو عند اون استيتيسيان تدير لكم فريمون لو سوان في لو صالون بكل شيء. دابا غندير هاد لو سيروم ديال فوريو، هذا ما عرفتش شنو نقول لكم عليه، اكثر من زوين بزاف، فريمون زوين. فوالا صافي. دونك دابا اخر حاجه غنديرها هو هاد لابوماد هادي ديال بيفيكور، حيت عندي واحد لو بروبليم هنايا هنا بالضبط، ناشف ليا بزاف وكيتقشر لو بروبليم ديكزيما. دونك غادي ندير اون كوش ان بو ايبيس وغنعس بها هكا. الصباح ما كيصبح فريمون والو. فوالا دونك هنا انا غنقول لكم بون نوي ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بوزه كبيره مني لكم وشكرا لكم على الدعم ديالكم. تشاو تشاو.